السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2024. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن للتأكيد هناك تساؤل يطرح من طرف الذين هم فائزون بالديفي 24، ونؤكد على الفائزون والفائزات الذين لم يتوصلوا بالموعد. وهذا التساؤل توصلت به من مختلف البلدان المعني مواطنوها بالفوز بالقرعة الأمريكية، منهم فائزون وفائزات. وللتأكيد منهم من صدرت أرقامهم في النشرات السابقة، أي منذ أشهر، ومنهم من صدرت أرقامهم في النشرة الأخيرة. واستنتجت بأنهم لديهم قلق وحيرة عن المصير المنتظر للتوصل بالموعد، بحكم أن الوقت هو ساري وجاري بسرعة، وقد اقتربنا من انتهاء إجراءات الديفي 24 في شهر سبتمبر المقبل، أي شهر 9 من هذه السنة، أي 2024. وكذلك نؤكد بأن إجراءات الديفي 24 سوف تنتهي مزامنة مع نهاية السنة المالية بالولايات المتحدة الأمريكية. لهذا استدعى مني أن أقوم بتنزيل هذا البرنامج خدمة لكل من هو فائز وفائزة بالديفي 24 والذين لديهم تساؤلات مهمة، وسوف نجيب عليها بالطبع بالواضح. إذن للتأكيد وللنصيحة ولتوصيل المعلومة لمن ليس لديهم فكرة عن الرسالة المتعلقة بالموعد، بالطبع التساؤل المطروح: أين تصل هذه الرسالة؟ هل تصل عبر الإيميل الخاص بالفائز أم ماذا؟ وكل هذه التساؤلات سوف نجيب عليها لتتضح لكم الإجراءات التي لازم الاشتغال عليها على الفور. وكذلك بالنسبة للذين صدرت أرقامهم منذ مدة ولم يقوموا بالاطلاع على البرامج السابقة عبر القناة والمتعلقة بإجراءات الديفي 24، نؤكد لكم ولمن هو متابع الآن ومعني بالديفي 24 بأنه عليكم إرسال استفسار في حالة أنه هناك تأخير في التوصل بالموعد والمقابلة، وبالطبع هذا من حقكم، وهذا واجب على كل من صدر رقمه ولا زال ينتظر رسالة الموعد بدون جدوى منذ فترة طويلة. وكذلك الذين هم صدرت أرقامهم من فترة قريبة، نفس الشيء لازم عليكم في كلتا الحالتان، سواء أرقامكم صدرت في الأرقام التي صدرت في الأشهر السابقة، وكذلك الذين صدرت أرقامهم في النشرات الأخيرة. بالطبع نؤكد هنا بالطبع في كلتا الحالتين لازم أنكم تشتغلوا على إرسال استفسار إلى مركز كسسي بالولايات المتحدة الأمريكية، لأنكم جميعا مشمولون بهذا الإجراء. وكذلك نؤكد كل من صدرت أرقامهم في النشرات الشهرية والموعد لا زال لم يصل إليهم لحد الآن، فهنا نؤكد لازم الاشتغال على الإجراء الاستباقي، وهو مراسلة مركز كسسي، لأنه الانتظار بدون الاشتغال على الأسباب، أي إرسال استفسار إلى كسسي، لن يخدم مستقبل توصلكم بالموعد، لأنه الوقت الذي هو متبقي قليل مقارنة بالأشهر التي سبقت فيها المواعيد والمقابلات. وننصح كل من هو معني برقمه في النشرة الشهرية، فيحق لكم الاشتغال على هذا الإجراء الاستباقي المهم، أي نرسل استفسار إلى كسسي
لأجل التوصل بالموعد والمقابلة في أقرب وقت ممكن. وبالطبع لازم على كل فائز معني بالأمر نؤكد على الذين صدرت أرقامهم في النشرات الشهرية، وكذلك هم ينتظرون بترقب رسالة الموعد. هنا في حالة أنه إن شاء الله أردتم الاشتغال على هذا الإجراء الاستباقي، ضروري عند الإرسال أن تقوموا بشرح مفصل عن سبب إرسال هذا الاستفسار إلى كسسي، وكذلك توضحوا بأن أرقامكم صدرت منذ مدة قصيرة أو طويلة في النشرات الشهرية. وكذلك نؤكد لازم طلب من كسسي التوصل بالموعد، وأكيد كسسي سيأخذ استفساراتكم بعين الاعتبار وسوف تتوصلوا بالجواب. ونؤكد بأن مركز كسسي لا يستثني منكم أحدا، والإجابة سوف تأتيكم على الفور. ممكن أن كسسي أنه يحدد لكم الموعد قبل التوصل به في الموقع المتعلق بالتوصل برسالة الموعد، أي موقع نتائج الفوز التي تعرفتم عليها سابقا. ولا تنسوا في حالة أنكم قمتم بالاشتغال على إرسال هذا الاستفسار إلى كسسي توضيح كل ما هو مهم يتعلق بالبيانات الخاصة بكم، الاسم الكامل، رقم الفوز، إلى غير ذلك من بيانات مهمة تخص الفائز المعني بالديفي 24. والرسالة لازم إرسالها إلى الإيميل التابع إلى مركز كسسي بالولايات المتحدة الأمريكية. وكذلك لازم على الرسالة التي نرسلها إلى كسسي نجدها مكتوبة بالإنجليزي لكي يستقبلها كسسي بدون عرقلة، بدون مشكل، وتسهل عليه بالطبع قراءة الاستفسار الذي يتعلق بكل فائز منكم لا زال لم يتوصل بالموعد والمقابلة. وهذا للنصيحة، ويجب عليكم أن لا تتأخروا على الإجراء الاستباقي الذي وضحته لكم كرسالة مؤكدة، لكي على الأقل تتداركوا الوقت المتبقي بدون ضياع الوقت المتبقي، لأنه الوقت المتبقي لإتمام إجراءات واستقبال الموعد والمقابلات التي تتعلق بفائز الديفي 24 بدأ يداهمنا أسابيع قليلة محسوبة وتنتهي إجراءات الديفي 24. لهذا لا تغفلوا ولا تستهينوا، لأنه ممكن أنكم تضيعوا على أنفسكم الفرصة لإتمام الإجراءات الأخيرة والحصول على الفيزا. ونتمنى لكم بالطبع جميعكم إن شاء الله المعنيين بأرقامهم في النشرة أن تتوصلوا برسالة الموعد والمقابلة عم قريب. ننتقل للإجابة على الذين لا يعرفون مكان التوصل برسالة الموعد والمقابلة. سوف نجيبكم بالواضح بأن مكان التوصل بالرسالة المتعلقة بالموعد والمقابلة التي تخص فائز الديفي 24 يجب عليكم أن تشتغلوا على هذا الإجراء الذي سوف أسرده عليكم الآن. يجب أن تدخلوا إلى الموقع الذي وجدتم فيه نتائج الفوز سابقا، لأنه في حالة أرسلت لكم رسالة الموعد والمقابلة فسوف تجدونها مكان نتيجة الفوز الذي تعرفتم عليه سابقا في الموقع، أي نتيجة الفوز سوف تختفي من مكانها وتجد مكانها رسالة الموعد والمقابلة التي تتعلق بكم. لهذا ننصح بالعمل على هذا الإجراء المهم المتعلق بمكان التوصل بالموعد والمقابلة، لكي لا تعطلوا ولا تؤخروا إجراءاتكم والوقت المتبقي مستقبلا لنهاية إجراءات الديفي 24 قريب من نهايته. وأكيد سوف يطرح التساؤل متى بالضبط سوف تنتهي إجراءات القرعة الأمريكية لسنة 2024. سبق أنني كررت ووضحت هذا عبر القناة في برامج متعددة ممكن العودة إليها، ووضحنا بأن نهاية إجراءات الديفي 24 سوف تنتهي في شهر سبتمبر المقبل
من سنة 2024 أي شهر 9. إذا نحن في شهر 7، لا زالت أسابيع مقبلة نستبشر فيها خيرا، وسوف تنتهي إن شاء الله. يعني آخر موعد ومقابلة التي تتعلق بفائزو الديفي 24 إن شاء الله بنهاية شهر سبتمبر المقبل، وآخر تأشيرة سوف تمنح في 30 من سبتمبر من هذه السنة أي شهر 9. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة، لأنه وأؤكد توصلت ببعض الإخوة والأخوات فائزين أرقامهم صدرت في النشرات الشهرية، وللأسف لديهم فهم غير دقيق عن أين يتوصل برسالة الموعد والمقابلة. لهذا ننصح أو نصحح المفاهيم لهم بأنه رسالة الموعد والمقابلة لا تصل عبر الإيميل الخاص بالفائز، بل عبر الموقع السالف ذكره لكم. وبالطبع كلكم تعرفون الموقع الذي وجدتم فيه نتائج الفوز بالقرعة الأمريكية، هذا هو الموقع الذي تتوصل فيه برسالة الموعد والمقابلة. وأكيد هنا نؤكد على الذين صدرت أرقامهم في النشرات الشهرية، لأنه عندما تصدر الأرقام في النشرات الشهرية تتبعها التوصل برسالة الموعد من طرف الفائز المعني بالأمر، والذي درس ملفه بشكل نهائي لدى مركز كاساسي بالولايات المتحدة. إذن هنا نؤكد بالنسبة لرسالة الموعد والمقابلة تتوصل بها في الموقع الذي تعرفتم فيه على نتائج الفوز. لا تضيعوا الفرصة وإتمام الإجراءات التي تخصكم، ولكي تتمموا إجراءاتكم المتبقية في أقرب وقت ممكن بدون مشكل. وهذا الإجراء للتعرف على رسالة الموعد في الموقع سوف يوضح لكم هل توصلتم برسالة الموعد بنعم أم لا. في حالة لم تجدوا الرسالة فممكن لكم آنذاك الاشتغال على الإجراء الاستباقي الذي وضحته لكم في بداية البرنامج، أي إرسال استفسار إلى كاساسي بدون تردد وبدون تعطيل وتأخير، هذا لمصلحتكم لكي تلحقوا بالركب السابق من الفائزين الذين أتمموا الإجراءات وتحصلوا على الفيزا. ونؤكد جميع الإجراءات التي وضحناها لكم كرسالة لمن يعنيهم الأمر أي ينتظرون الموعد والمقابلة. نخص بالذكر الذين أرقامهم صدرت في النشرات الشهرية، سواء النشرات التي سبقت منذ أشهر أو النشرات التي لحقت، وهنا نؤكد على النشرات الأخيرة. والنشرة الأخيرة التي قمت بالتفصيل والشرح لها قبل أيام، ممكن أن تقوموا بالعودة إليها وسوف تستفيدوا. وكذلك أدعو الإخوة الذين هم ليس لديهم فكرة عن النشرات الشهرية ممكن أن تقوموا بالعودة إليها سابقا لكي تعرفوا ممكن أن رقمكم صادر وأنتم غافلون، أو أنكم ليس لديكم فكرة عن النشرات الشهرية والأرقام التي تخصكم بالطبع، والتي تصدر ما بعد إرسال استمارة DS إلى مركز كاساسي بالولايات المتحدة الأمريكية. وكذلك ننتقل للذين لم تصدر أرقامهم في النشرة الشهرية، فهؤلاء بعيدون كل البعد عن هذا الإجراء الذي وضحناه لكم. ويجب على كل من لم تصدر أرقامهم في النشرات الشهرية أن يتقبلوا الأمر كيفما هو، لأنه المعنيين بهذا الأمر هم الذين صدرت أرقامهم في النشرات، وننصحهم لكي يشتغلوا على هذه الإجراءات الاستباقية لكي يتحصلوا على الموعد في أقرب وقت ممكن، وكذلك لكي يتداركوا الوقت المتبقي قبل فوات الأوان. وبالله التوفيق للجميع. أتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحناها لكم واضحة،
وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعليق بالقناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة، محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.